اجت قبل الدين، تدري لو ما تدري؟ تريد تنام؟ ها؟ هسه اخذك وياي للبيت وتنام. يلا سوي بس الوصل ابو علي. شو اسمك انت؟ ها؟ شو اسمك؟ حسين. تعال تعال يا حبيبي، تعال تعال تعال. ايدك توجعك؟ لا. بطنك؟ يلا يلا، هذا وقف هناك. السلام عليكم ورحمة الله. بعد اخبار السيطرة المركزية في قيادة شرطة محافظة البصرة، هناك طفل معنف كما تشاهدون بكل انحاء جسمه من قبل والدته وزوجة والدته. اروح وياكم. انت تروح ويانا؟ ايه، ما خليك، لا، انا تروح ويانا. انت تروح. تحركت شرطة نجدة البصرة لإخلاء سبيل الطفل. هسه اخذك انا، هسه اخذك وياي، ما تروح انت بعد، ما تبقى وياهم، ما لا تخاف لا تخاف. انقذت حياة الطفل من هذا التعنيف الفظيع الذي لا يقبل به لا الانسان ولا البشرية ولا الديانات السماوية جميعا. انت تروح. قرر السيد قاضي تحقيق الأسرة والطفل تسليمه إلينا باللقاء وصل. سيرافقنا لقيادة شرطة البصرة هي التي تقوم بالعناء به. يلا حبيبي أبو علي، هسه تروح ويانا؟ يلا تعال صعد بالسيارة. تعال بعد ما نرجعك لهم، وهذا أبوك دبيناه بالسجن، وهسه إن شاء الله المحكمة تصدر أمر قبض على مرت أبوك. خلي كمل الوصل. ابو علاوي حبيبي. اي وديني نمي. امك؟ إيه. لا وديني. لا تروح وياي. يقول لك لا توديني لامك. ما اوديك لامك، لا هي مو امك، هاي هي مرت ابوك، هاي مو امك. لا لا. للمعلومات طبعا والدة الطفل مجهولة السكن ومجهولة المصير. راح نسوي الوصل هسه باستلامه ونستلم الطفل. الكتاب عنف هذا ابوه وامه، شوف شو يسوون بباب مرت ابوه العفو. وهسه طلعنا عليه جبناه. اريد تسوي لي له مشاهدات عامة لان تعرف هاي مسؤولية، احنا استلمناها هسه بوصل بقرار قاضي، فسوي لي مشاهدات له كاملة بكل جسمه. وانا راح استلمت، راح اخذه باكر عمليات. شوي عيني بك والله. بيني بوسه، بيني بوسه. يلا يلا. اكل عصير؟ لا هذا تعنيف امه، العفو، مرت ابوه وابوه. هذا السيد دكتور تعال. بس يحتاج تحويل للطب العدلي هذا، الباب قديم. انا باكر.